طبق جدا رائع، طبق ديال الدراوش، طبق اللي غادي ينال الاستحسان ديال بزاف ديال الاخوات. هكا كوجبة غداء او وجبة عشاء اللي بسيط بزاف والمذاق ديالو متميز. انا متاكدة باللي غادي يعجبكم وغادي ينال الارضاء ديالكم. خليكم مع طريقه التحضير. بسم الله على بركة الله. اول حاجة غنبدا بها هي عندي هنايا جوج كيسان ديال الروز كبارين. الروز شوفوا الاخوان، الروز كيبقى على حسب افراد العائلة، داكشي اللي نتوما تشوفوا العدد ديال العائلة وغديروا على حسابه. نقيتو، ضروري نقيتو لانه هذا روز طبيعي. هانتوما كما كتشوفوا راه كيشبه للروز ال glacé، وهو ماشي glacé، غير هذا الروز الطويل هذا بحال هكا. راه اللون ديالو غيبان لكم هنا صفيفر شوية، شفتوا هاد النوعية. ويمكن لكم تستعملوا اي نوع نتوما بغيتوه. اول حاجة غندوز نديرها هي غادي نغسل هاد الروز هذا. هنا كما كتشوفوا معايا كنغسلو الغسله الاولى، ضروري الغسله الاولى والغسله الثانية، وغنزيد نغسلو الغسله الثالثة. كما كتشوفوا هانتوما كنغسل الروز 3 المرات هكا باش انني مني نطيبو نتحصل عفوا على داك الروز اللي يكون مفرك الحبة على الحبة، فهمتوا، ما يكونش معجن هكا. صافي غادي نحط الروز ديالي على جنب وغادي ندوز باش نقدم لكم الخضر اللي غنستعمل. هنايا رجعت معكم كما كتشوفوا معايا غادي ندير واحد الحبة ديال خيزو او الزروديه ولا الجعده، كل واحد شنو كيسميها، شوية ديال الجلبانه ها هي او البازيلا، وبصيله، بصيله ضروري، البصله ضروري، طريفات ديال الصدر ديال الدجاج مغسولين مزيان مزيان مزيان، ها هما ديال الصدر كما كتشوفوا معايا. هادشي اللي غادي ندير انايا. يمكن لكم ديروا شوية ديال القرعة محكوكه، بغيتو تحبوا المذاق ديال الفلفله ديروا الفلفله شحروها، الشيء اللي كتبغيو ديروه. اول حاجة بعدا غنبدا بها غنحيد هاد الخضيره هادي وغنجي هنا غنقطع هاد الصدر هذا ديال الدجاج، كيف انه يمكن لكم ديروا حتى الطريفات ديال اللحم. انا غادي نقطع هاد الصدر كما كتشوفوا معايا طريفات صغارين. هانتوما هنايا كما كتشوفوا معايا كنقطع، نستمر كنقطع الصدر ديال الدجاج على هذا الحجم هذا، لانني غنطيب كلشي في دقه، فقط غادي نشحرو غادي تشوفوا معايا. المهم غتبعوا معايا جميع المراحل. هنا كما كتشوفوا معايا راني قطعت هاد الصدر ديال الدجاج. هنا غادي نجيب هاد البصيله اللي غادي نقشرها من طبيعة الحال، بصيله القياس اللي بغيتو نتوما، راه على حسب الكمية اللي دايرين ديال الروز ديالكم او على حسب افراد العائلة كما كنقولها لكم دائما وكنعاود نقولها. هنايا من طبيعة الحال غادي نقشر البصله ونرجع معكم. هنايا قشرت البصله غادي ندوز نقطعها طريفات صغيورين. وهنا كما كتشوفوا معايا البصيله حتى هي قطعتها هكذا على هذا الشكل هذا رقيقه، كنحتفظ بها حتى هي على جنب. هانتوما هنا بعد ما قطعت نقشرت خيزو غادي نقطعو، كيف انه يمكن لكم تحكوه في الحكاكه في الجهة الغليظة. انا لا غادي نقطعو هكا، نتوما غتشوفوا معايا بحال هكا. غير بشوية بشوية غادي نقطعو. غتشوفوني انا هنا كنتعطل في التقطاع، وغتشوفوني الشدة ديال الموس ديالي ماشي هي خديجة اللي كانت شحال هادي، راكم عارفين القصة ديالي. وبالنسبة للناس اللي يلاه التحقوا بيا جداد، يلاه شوفوا القناة ديالي، انا راه عندي مشكلة في يديا. دابا ان شاء الله نحكي لكم شنو وقع لي وشنو كيفاش. المهم ما تثيقوش في البشر وصافي، العين حق والسحر حق، هادشي اللي نقدر نقول لكم. صافي ها هو كنقطع الزروديه ديالي هكا على هذا الشكل هذا حتى هي صافي. دابا غادي ندوزو الطريقة ديال النصيب ديال هاد الروز هذا، او كيفاش غنبداو نجمعوا هاد المكونات. هنا كما كتشوفوا معايا بسم الله على بركة الله، غنبدا معكم المرحلة ديال الطياب ديال الوصفة ديالنا. شوية ديال الزيت نباتيه، واحد المعلقة صغيرة بحال هكا، واحد المعلقة ديال الزبدة، وغنهبط بالبصله مباشرة. هانتوما انا النار ديالي هنا راني مشعله على نار مهيله، غادي نخلي هاد الزبيده مع هاد البصيله وهادو يذوبوا شوية. هانتوما نعلي شوية النار، ما بغيتش نعلي النار بزاف لان هاد ال qualité ديال هاد القويميله اللي كنطيب بيها ماشي زوينة بزاف، فهمتوا؟ رقيقه، لا جهدت ليها تغير تحرق ليا هادشي. هانتوما انا عليت النار واحد شوية، غادي نخليها تذوب ليا الزبدة وتشحر لي البصله غير واحد شوية ونعاود نولي معاكم. هنا دابت لي ديك الزبيده كما كتشوفوا، والبصيله ديالي بدات كتشحر. غادي ندير واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة. الملحة راه كتبقى على حسب الذوق، انا هنا ما غنكثرش. هانتوما مع غادي ندير الصوجه صافي بركة، وغادي ندير شوية ديال الفلفل الاسود او البزار، ها هو نص معلقه صغيرة. البزار كاع ما تخافوا منه في هذه الوصفة هذه. هانتوما كنحرك هاد البصيله وهاد المكونات شوية. دابا شنو غندير؟ غادي نهبط بالصدوره ديال الدجاج او طريفات ديال الدجاج اللي قطعتهم. غنخلي الدجاج ديالي يتشحر هو وهاد البصيله واحد شوية ونعاود نولي معكم باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. هنا بعد ما تشحر الدجاج واحد شوية هو وهاد البصيله كنضيف قزبر معدنوس. الا عندكم طريين ديروا، انا عندي هنا غير متجمدين مع كنقطعو كنديرو في المجمد وكنحتفظ به. هنا تشرب لي الدجاج ديك النكهة ديال البصيله وتشحر ليه شوية. غنزيد عليه خيزو كما كتشوفوا معايا هكا، وغنزيد حتى جلبانه. كنحركهم مع بعضياتهم باش يتشربوا لي ديك الزبيده ودوك البصيرة ومليحه اللي درت، ويجوني بنانين ما يجونيش باسلين هكا. غنسد على هاد المكونات هادو يتشحروا مازال واحد شوية مع بعضياتهم، وغادي نعاود نولي معاكم. هنا كما كتشوفوا معايا بعد ما تشحرات لي هاد الخضيره شي شوية هي والبصيله وداكشي، كنزيد واحد شوية ديال الصوص الصوجه هكا. علاش قلت لكم ما تكثروش المليحه؟ حقاش هاد الصوص ديال الصوجه شوية مالحة، تكون مالحة. نحرك هكا هاد الخضيره وهادي في هاد الصوص الصوجه. غادي نزيد واحد العويد ديال القرفه، لما كتبغيوهاش ما ديروهاش. وغادي نزيد واحد 3 حبيبات ديال القرنفل صافي فقط. هاد الشيء باش غادي نسم هاد الروز هذا وهاد الخضيره صافي. غادي نزيد نشحر هاد الخضيره مزيان مزيان، عاد باش غادي نرجع معاكم. مع التحريك المستمر. بعد ما تشحرات لي الطنجره ديالي، دابا غادي ندوز باش غادي نمرقها الماء عادي من الصنبور. هنا درت انايا الكاس الاول ها هو ديال الماء كما كتشوفوا، وغادي نزيد نص كاس ثاني. صافي هادشي اللي غندير، لان انايا عندي الكاس شوية كبير. هذه هي الخضيره ديالي، غادي نخليها طيب واحد شوية. هاد الخضيره غادي نسد عليها وغادي نخليها طيب غير واحد شوية غير تغلي. بعد ما بين ما تغلي غادي ندوز باش غادي ندير الروز ديالي. هنا كما كتشوفوا معايا او لاحظتوا معايا الطنجره راها غلات، ها نتوما. دابا غادي ندوز باش غادي ندير الروز هكا. غادي نحرك واحد التحريكه غير باش هاد الروز يتوزع مع هاد الخضرة بحال هكا. دابا غادي نقص النار تماما، النار غادي نقتلها تحت هاد الطنجره هادي. هنا نقصت النار تماما. هاد الروز ديالنا ما غاديش نعاودو لا نحركوه لا حتى شي حاجة. كنجيب واحد السربيته كنديرها على القفاله بحال هكا. ها هي القفاله ديالي، هذه القفاله ها هي القفاله، شفتوها؟ كندير عليها واحد السربيته وغادي نسد بحال هكا، والنار ناقصه، وغادي نعقد هاد السربيته فوق هاد القفاله غير باش ما تطيحش فوق البوطه وتشعل لينا النار ولا شي حاجة، فهمتوا؟ باش حتى داك الماء اللي غيتكون عندنا هنايا ما يديرش في الزاجه ويعاود يطيح لينا في الروز. صافي، حيت ديك المية اللي درنا كافيه. عندنا جوج كيسان ديال الروز، درت جوج كيسان ونص ديال الماء. علاش انا زدت داك النص؟ زدتو على حساب الخضيره، فهمتوا؟ صافي هكا غادي نخلي هاد الروز هذا يطيب، تلاقاو في الشكل النهائي ديالو باذن الله. وهنايا كما كتشوفوا معايا الروز ديالي ها هو طاب. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الحبة على الحبة كيجي مفرك وكيجي غزال. راه غير ديك الزويته وداك شوية ديال الزبدة اللي درنا ليه راه كيخلوه يجي هكا مفرق على بعضياته ويجي زوين، بالخصوص الا درتو شي نوع ديال الروز يكون زوين. ولو ان هذا انايا والله العظيم الا غير ديال العبار، يعني ماشي ديال الباكيه ولا شي ماركة معروفة ولا شي حاجة، غير ديال العبار، الروز ديال العبار العادي، غير هو الحبيبة كاملة. وهذا هو الشكل النهائي ديال الوصفة ديال نهار اليوم او الطبق ديال نهار اليوم، هو هذا الروز بالخضيره والدجاج اللي كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي زوين ما شاء الله وكيجي بنين. جربوه وردوا عليا. غادي نقول لكم الى اللقاء. هنا كيسالي الفيديو ديالنا، تلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد.